صباح الخير، صباح النور، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. واش حوالكم؟ واش راكم مع الصحة؟ اليوم راني رايحة ندير لكم حاجة حلوة ان شاء الله ربي يحل اياماتكم. راح ندير لكم ولي اول مرة في قناتي تشكيلة تاع الحلويات بعجينة واحدة، وهي عجينة صابلي. تجي طرية وهشيشة وبنينة، ما عندي ما نقولكم، وبمختلف الأذواق، يعني كل صابلي والذوق ديالو. نتمنى البنات تجربوه وتبعتوا لي تطبيقاتكم كما العادة. شوفوا معايا المكونات وطريقة التحضير. بالنسبة للخطوة الأولى نحتاج 250 غرام مارغرين تكون طرية، زوج صفار بيض مع حبة بيض كاملة، كاس سكر ناعم ناقص زوج أسبوع، وكاس مايزينا ناقص أسبوع، كاس فرينة، لافاني، ومغرفة صغيرة تاع خميرة كيميائية. في ان ريسيبيون درت فيه لا مارغرين، راني رايحة نزيد البيض، السكر الناعم ولافاني. راني راح نستعمل الباتور يعني الخلاط الكهربائي. نخلط مليح حتى يندمجوا المكونات ويجينا خليط كريمي. من بعد نزيد المايزينا ونزيد نخلط، وفي الاخير نزيد هذاك الكاس تاع الفارينة مع كمية قليلة تاع الخميرة الكيميائية، تكون حوالي مغرفة صغيرة. نزيد نخلطهم. هاوليك الخليط اللي تحصلنا عليه راهو رايح يجيكم خليط طري بزاف. راني رايحة نقسمه على 4، يعني شاك ريسيبيون ندير له مغرفة كبيرة. العجينة الأولى ما راني رايحة نزيد لها والو، نخليها بذوق الفانيلا. راح ندير بها السابلي اللي نلصقه بالمعجون، وندير له من الفوق سكر ناعم. راني نزيد الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على عجينة طرية. العجينة الثانية رايحة نديرها بذوق الكراميل. أنا هنا عندي كراميل توفيا، راح ندير في الخليط مغرفة كبيرة. نخلط مليح، من بعد نزيد الفرينة تدريجيا حتى نتحصل على عجينة طرية. العجينة الثالثة راني رايحة نديرها بذوق القهوة والشوكولا. درت زوج مغارف صغار تاع الكاكاو ومغرفة صغيرة تاع القهوة. أنا عندي شيكوري، نتوما تقدروا ديروا نسكافيه. ونزيد الفرينة تدريجيا، نخلطهم ونتحصل كذلك على عجينة طرية. راكو تعرفوا العجينة تاع السابلي. أما بالنسبة للعجينة الأخيرة راني رايحة نديرها بذوق الليمون. راني نزيد زاز دو سيترون، قشور الليمون مع عطر الليمون، راح ندير كمية قليلة، ونزيد الفرينة تدريجيا. هنا البنات درت لكم بعض اللقطات باش ما يجيش الفيديو طويل. كل عجينة فتحتها وشكلت صابلي ديالي، وكل ذوق درت له شكل مختلف. بالنسبة للحشو رايحة نلصق به لي صابلي، راح ندير كريمة الزبدة. خديت 250 غرام زبدة تكون طرية. راح نزيد لها كاس سكر ناعم بعد ما نخلطها مليح، ونزيد لها لافاني حتى نتحصلوا على كريمة طرية. من بعد هاد الكريمة نقسمها على 3، يعني الكريمة الأولى راح ندير لها بذوق الشوكولا، زدت لها مغرفة كبيرة تاع شوكولا تارتيني. والكريمة الدوزيام درت لها عطر الليمون، وكريمة تخوازيام درت لها مغرفة كبيرة تاع التوفيا كراميل كيما راكو تشوفوا. هاوليك صابلي بعد ما طيبته، دوك راني رايحة نلصق شاك صابلي بالذوق اللي يناسبه. والشكل الرابع كنت لصقته بالمعجون ودرت له من الفوق سكر غلاس باش برك ما يجيش الفيديو طويل. وبعد ما لصقتهم بكريمة الزبدة، دوك راني رايحة شاك وحدة نطليها بالشوكولا. هاي ليك تشكيلة تاع الصابلي في شكل. شوفوا كيفاش
كيفاش جاني ما شاء الله شكل راقي بالطبع، يحمر الوجه وبزاف بنين ويدوب في الفم. بالنسبة للصابلي بذوق الشوكولا درت له من الفوق الشوكولا بالحليب، وصابلي بذوق الليمون درت له الشوكولا البيضاء ولونتها وعطرتها بالعطر الليمون. برك البنات زادت يدي في الملون جاني بزاف صفر. وبالنسبة لذوق الكراميل خليتها شوكولا بيضاء. نتمنى البنات يكون عجبكم الصابلي، ما قدرتش نقسمه لكم على خاطر ديتو معايا نضيف. اتهلاو في رواحتكم البنات.